الناس اللي رشدوني. مشيت خدت لها المكملات. ملي بديت كندير لها في المكملات لداخل، قلت اجي نجرب برا نشوف كي غندير ليها. خدت زينوكيو، خدت كريم شجرة الشاي، خدت معجون الاسنان، الصابونه، وسبحان الله زيت الجامع. من دايتي راسي انا كنمشي نخدم، وملي كنجي مع السحت خصني قابله، كندخلها للحمام هي الاولى، كنغسلها الحيمه بالصابونه وراسها راه جليده، كنغسلها بشامبوان، حيت قالوا شامبوان زعما فيه سميتو. كنقول انا غنجرب، انا باقا ما عارفه حتى شي، ما عارفاش شنو كاين. صافي ما كندخلها ونغسل ليها ونخرجها، كنشف ليها من مزيان، ندهن ليها راسها لا من الفوق لتحت signal، كنكبوا عليه شوية الماء. هو كي تبارك الله كيعطي الاسنان، كنطلقوا بالماء، اللي كيتطلق بالماء من الفوق حتى لتحت، تنفوت لها غير العوينات وجهه نيفها، حيت كتشمو كتبدا تبكي ليا. هو شوية مجهد عليها. كنبردها، نلبسها، نلوح عليها peignoir ونخليها ساعة بالمكان، نعاود ندخلها للحمام. كنبدا مع 6 العشية، يشهد الله والحال بارد، راه نقدر نسالي حتى لوحده الليل، عاد نسالي انا وياها. ندخلها للحمام ثاني، نغسل ليها بالصابون والشامبوان، ونخرج ثاني ونمسح ليها من مزيان ونخرجها. كنخلط زينيكي ونخلط كريم شجرة الشاي، ندهنها ثاني من الفوق حتى لتحت، ونحط لها. كتبكي، راه قلت لك كتبكي ماشي زعما. ها الايام الاولى سبحان الله، ملي كنبرك هذاك كنخليه ساعتين بالثمن، تنخليه ساعتين الا كانت نوايشطه ولا خزت فيا بقيت قلاقت وهذه تنحيدو. المهم ساعتين، نعاود ندخلها للحمام، نغسل ليها عاوتاني ونخرجها. نقول لك شي 15 يوم 20 يوم كنت كندهن لها زيت الجانو تا هو، ونخلي لها ساعة ونحيدو لها. ملي شفت الوقت غادا كتبدل وكيبرد الحال وهذه، صافي وليت نخليها تبات به حتى للصباح، ونعاود ثاني نوض نغسل ليها الصباح ونخلي لها الحمام ناشف ما فيه حتى شي حاجة. اقسم بالله العلي العظيم الا 3 ايام، 3 ايام، 3 ايام انا براسي كنقول واش بنتي زعما صحت ولا ما عرفوش التحاليل كذبوا عليا. صدفيه ما كتحيدش، هادشي اللي قالوا لينا، قال لك مرض مزمن كيبقى. هادشي اللي كيبقى. والله اختي ما بقات حاجة، والله يا اختي ما بقات حاجة. داز شهر باذن الرحمن، هادشي اللي كنقول لك شهرين متتالية نهار بخوف بحال هكا، شهرين. لا فات، جا الشهر الاول بعدا 15 شهر 6 2020، جيت ضربت الشهر، مشيت درت لها تحليله تاع الحديد كما قالت اختي سميه. انا.